بغينا نديرو واحد ال react على واحد الفيديو اللي قديم شي شويه، ولكن بغينا نشوفو غير واش الناس عندهم واحد الثقافة على الدين ديالهم. هو هذا الفيديو اصلا ما يحتاجش تكون عندك زعما شي ثقافة باش تعرف تجاوب ولا لا. المحتوى ديال الفيديو هو قول لينا شنو كيتقال في الشهادة الثانية في الصلاه. بطبيعة الحال الانسان خصو يكون عارف هادشي. المهم ما علينا، يلا نشوفوا عباد الله شنو غيقولوا في هادشي. واش عرفتي شنو كيتقال التشهد الثاني من الصلاة؟ التشهد الثاني. هاد خونا هذا ديال شوف تيفي وقيلا مات ولا ما بقاش كيبان لي كاع، حقاش الفيديو دا شي شوية قديم، ما عرفتش واش مازال ولا. المهم نشوف، ماشي مشكل، سير على الله. من الصلاة انا ما كنصليش، فهمتي؟ واش ما كتصليش؟ ها صافي، ما فهمتي ما يعني طالما يعني طالما قول السؤال تاني. واش عمرك سولتي راسك علاش ما كتصليش؟ بلاش كنصليش، فهمتي؟ حيت كل مرة كتقول غدا غنصلي غدا غنصلي صافي، ولكن ما عرفتيش كاع الصيغة اللي كتقال. الشيطان ولد الحرام. ما كاينش ولد الحرام قدك، انت هو ولد الحرام، من الشيطان يخليه بعيد، انت هو ولد الحرام. ويلي. المغاربة يقول لك الشيطان ولد الحرام. واخا هو الصيغة كاع ما عرفتيهاش؟ ها؟ ما عرفتيش كاع شنو كيتقال؟ لا ما عرفتش. شنو اللي خلاك ما تعرفش شنو التشهد الاخير؟ كيفاش ما خلاني ما عرفتش؟ صافي ما كنعرفش حيت ما عرفتش. دابا باش كيعجبوك هو بان كيخرج عينو، دابا هو ما عارفش اصلا شي حاجة اللي basique خصو يكون عارفها، ما يحتاج زعما شي مجهود ولا شي حاجة، وكيخرج عينو من الفوق. كيفاش زعما بحال دابا انا نسولك انت شحال مثلا، فهمتي؟ ما عرفتش واحد الحاجة، ما كتعرفش تدوب الالمانية، شنو اللي خلاك ما كتعرفش تدوب الالمانية؟ اصلا دابا هذا ملي جبد الالمانية باين عندك الشكاكيره اللي عنده، باينة كيدير ال centre ديال الالمانية وخارج دابا كيبغي يطبقها على الدري مسكين. ما درتش مجهود وعرفت هذيك اللغة. انا حيت ما درتش مجهود وما عرفتش ديك اللغة c'est tout، فهمتي؟ ماشي شي حاجة، فهمتي؟ راه عادي. واش كاين ديك ديال اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله؟ اللي كتخدي هكا شنو كتقول؟ سبحان الله، سبحان الله. عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان أفهمك. سبحان الله، سبحان الله. بسم الله الطيبة والصلاة والسلام والزكاة على رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على آل سيدنا محمد، ويلي. وبارك على سيدنا إبراهيم كما باركت على آل سيدنا إبراهيم. يا خرا شنو هذا؟ اخربق. إنك أنت حميد مجيد. واش عرفتي شنو كنقولوا في التشهد الاخير من الصلاة؟ لا ما سمعتي. دابا انا ماشي براني. والله ما سمعتك. هلاك الطيارة. حسب العربية عندي ناقصة معاكم. غير شوية عليك، بغيت نسولك واش عرفتي شنو كيتقال في التشهد الأخير من الصلاة؟ ضربنا نسي دابا شهر رمضان، خصك تصلي، التوبة، لا، كلشي أي حاجة ديال تبارك الله عليك. واخا شنو كنقولوا ملي كنبغيو نديرو التشهد الثاني من الصلاة؟ شنو كتقول ملي كتبغي قبل التشهد الثاني؟ بسم الله. دابا خلينا شوية مزروب وصافي، والله العظيم إلا شوية مزروب. دابا أنا أصلا ماشي من هنا، أصلا غادي نمشي الطريق دابا نيت. واش عرفتي شنو؟ اش دابا كيفاش ماشي من هنا؟ ما شاد الخرا، شاد الخرا، شاد الخرا هذا، شاد الخرا. لا حول ولا قوة إلا بالله، صافي أقسم بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد الشهود العادي. شنو كتقول؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حي على الصلاة. هادي بغات تأذن كاع هادي. وي شو قداش، شو قداش، أو بالسلامة. شوف باينة فيها مرا كبيرة، شو قداش باش عجبك ضربة حسينة لديك الراس. شوية عليك لاله، خذي وقتك كامل. تحية الزكية الطيبات الصلوات لله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صافي. شنو كيتقال الله يخليك في التشهد الثاني من الصلاة؟ التشهد الثاني حيد أخويا. واش عارف؟ واه دابا هاد النوع هذاك ولا سولو بحال دوك الاسئلة اللي كيفاش دار طيح البنت في 2 دقائق، شنو هي الدخلة، كتلقاه عرفتي ما كاينش ديك حيد الكاميرا، ولا كتلقاه هو بوحدو كي expliquer فيديو في 15 دقيقه، كيهضر هو راسو كيفاش طيح، كيفاش هادي. العفو العفو. شنو كيتقال في التشهد الاخير؟ شنو الصيغة اللي كتقال في التشهد الثاني؟ لا. ما تسالش الله في التشهد الثاني شنو كتقول؟ شنو زعما في الصلاة؟ وهذا باينة فيه كبير، هذا باينة فيه كبير، وزعما مازال تبارك الله، فهمتي، باينة الشباب، خصو زعما يكون عارف الصدير من فوق، كيفاش مقادين كلشي، هو هذاك ما عرف شنو هو التشهد الثاني. زعما من الاول خصك عارف كيكون ديال تحية الله. ديكو. تحية الله، والله يا خويا ما نكذبش عليك، زعما الصراحة والله نسيت عليها، والله زعما تحية الله. حيت كتصلي شنو كتقول؟ أنا شحال ديما صليت الحقيقة، داكشي علاش. شنو اللي خلاك؟ الانسان واحد هو المعاوضة، زعما الصلاة الانسان ماشي يكون تيصلي دائما. الصلاة في داكشي. رمضان. معوضه. صليت كيفاش معوضه؟ صغير، من بعد ملي كبرت صافي حبست الصلاة نهائيا، مازال الصغر وداك الشيء، يعني كانت واحد قريبة في العائلة ديالي يعني. في الصغر كان كيصلي، فاش كبر قطعها نهائيا نهائيا، صافي راه كبر على الصلاة زعما. اليوم غاد كأثر ودير رمضان زعما فرصة انك تعاود تصلي. بصح. تبارك الله عليك. الله يحفظك. التشهد الثاني: اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. تبارك الله عليك. شكرا. شنو عجبتي اللي كنتي عارفه با؟ ولكن بلاتي، دابا هذا قال غير الشهادة الابراهيميه. ثانية سير سير، المهم بعدا عرف شي حاجه، بعدا راه عرف مقارنة مع الناس الاخرين، هذا راه النواور. الناس الاخرين ما عرفوا. الصراحة الصلاة هي كل شيء، فهمتي، الصلاة قراية كتقربك الله وشحال من حاجة. قلبك عامر بالإيمان، لا إله إلا الله وحسبي الله ونعم الوكيل. واش عرفتي شنو كيتقال في التشهد الثاني من الصلاة؟ لا. لا حاولي تفكري. كيفاش؟ هادي باينة كبيرة جاي. التشهد الثاني اللي من مورا كيجي السلام، شنو كنقولوا فيه؟ لا، ما عرفتش. نقولوا في التشهد الاخير من الصلاة. اش كنقولوا؟ التشهد الاخير من الصلاة. لا، ما فهمتش. واش عرفتي شنو كيتقال في التشهد الثاني من الصلاة؟ التشهد الثاني، من بعد تحية الله زكية الله، يعني كاع ديك الخط، التشهد الثاني تصلي على إبراهيم، يعني الصلاة صلاة إبراهيم. إبراهيم يعني. تقدر تقول لي الصيغة كاملة؟ كيفاش؟ التحية كلها طويلة شوية، غنبدا لك من الأخرانية: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ونحلف عليه بالله ما عرف ديك شنو كيقولوا في ال partie الاولى، والله ما عارفه، قال لك طويله، واصلا ديك ال partie الاولى قصيرة على ال partie الثانية. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. شي ديك ال partie الاولى اللي كتحمق بنادم زعما اللي كينساها ولا، حيت والله الا شوف هاد القضية هادي، اغلبية عباد الله كيقولوا الشهادة الابراهيمية، ما عرفتش نسق لي كاع، اغلبية عباد الله كيقولوا الشهادة الابراهيمية وما كيقولوش ديك ال partie الاولى، راه ساهله ساهله: تحية لله والطيبات والصلاة لله، السلام عليك أيها النبي والسلام علينا وعلى عبادك الصالحين، اللهم صل، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعاد كتجي ديك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صافي. ما كاين حتى شي حاجة زعما اللي صعيبة ولا خصك ما عرفتش شحال. واش غنقول؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. نختموها، الله يهدي ما خلق ويهدينا حتى حنا يا ربي، ولحقنا ان شاء الله برمضان في بصحة جيدة، وان شاء الله نصليوها كامل، ما نفلتو حتى شي نهار، نختمو فيها القرآن يا ربي مرة جوج ثلاثة. المهم الانسان غير العبادة خصها تكون على طول العام، حنا الله يسمح لنا وصافي، الله يسمح لنا. الانسان ولا دابا كيقرا مرة مرة، ماشي بزاف. ايوا المهم تهلاو واشتركوا.